سلام ازول بونجور، زنزنا معكم في الفيديو جديده ديال واش راكم يا اصحاب الكمبيوتر. جيسبر كو راكم بيان قاعد تفرجوا لا فيديو تاعي. عندي ياسر ما عملتش لي فيديو نهضر فيهم على الانفورماتيك من رمضان جو بونس الاخر نحكي فيها على كي باس. دوك ولا اليوم موضوع يعني راه نحكيو على انفورماتيك وعلى انترنت. لا ديرنيير فيديو تاعي هضرت لكم على الضواو يعني اللي ركبتهم وفريمون راني فرحان باسكو درك نقدر نسجل لي فيديو تاعي وقت اللي نحب على 4 تاع الصباح ولا كي يعود الدنيا مغيمه ولا مش مغيمه. دوك ولا المهم عندي ضواو روحوا شوفوا لا فيديو تاعي الاخر انا نحكي جوستومون على الضواو هذوما. دوك اليوم الموضوع تاعنا راح نحكيو على في بي ان وعلى التور. ما تهربوش، ما تقولوش باللي ديجا هذوما كلمه تقنيه ما نفهم والو وتقولوا خاطيني. نو دوك نفهمكم باش تعرفوا او موان واش هي في بي ان واش هي تور. بصح قبل ما نحكي في بي ان قبل ما نحكي تور يعني مقدمه صغيره نهضر على ادريس اي بي. لادريس اي بي راح نحكي يعني باختصار، مانيش راح ندخل في التفاصيل باسكو لو كان ندخل في التفاصيل لو لازمتنا 3 سوايع ولا ما نعرف قدام ساعه بنحكي يعني على الريزو لادريساج جي بي وكل هذا. راح نحكي جوست على لادريس اي بي. واش هي اون ادريس اي بي؟ اون ادريس اي بي هي يعني بطاقه التعريف تاع الكمبيوتر تاعك راح يكونيكتي للانترنت ولا تاع يعني الهاتف النقال تاعك يروح يكونيكتي للانترنت. لازم اي حاجه كي تحب تكونيكت للانترنت لازم لها اون ادريس اي بي، والادريس اي بي هذيك تسمح يعني الاورديناتور ولا تسمح للهاتف النقال يعني يتعرف بروحه في انترنت. يقول لك ها اني انا هنا اني عندي الادريس اي بي هذيا، تحبوا تتكلموا معايا يحبوا يعني يتكلموا معاه في انترنت يبعثوا له يعني لي باج ويب يبعثوا له هذيك هاني في الادريس اي بي هذيك راني في العنوان يعني اي بي هذيك. دوك هذيك هو دوك الادريس اي بي لازمه يعني لازم باه تتكونيكتيو الانترنت. وساعات يعني ملاحه كي نخبيو الادريس اي بي وحده جوستومون باه نحميو يعني الحياه الشخصيه تاعنا. باسكو لازم تعرفوا بلي كل ما تكونيكتيو في ان سيت انترنت السيت انترنت هذاك عم بالو بالادريس اي بي تاعك وعم بالو من جيتي وما يقدرش يتعرف عليك. بصح اللي اذا حبوا نتعرفوا عليك يعني لا بوليس اذا تحب تعرف عليك تتعرف عليك فيا لادريس اي بي. يتسمى لي سيت انترنت اوسي وش يقول لك هدايا عنده لادريس اي بي ما نعرف لادريس اي بي هدية جا يعني 10 مرات يحب يقرا سبور يحب يقرا ثقافه. لادريس اي بي تاع عبد واحد اخر هذا واش يحب لا مود يحب الكويزينه. دوك فوالا دونك لادريس اي بي يعني يقدروا يستعملوها يعني لي سيت انترنت باه يتعرفوا عليكم وباه يعني يلموا البيانات الشخصيه تاعكم. كاين زوز يعني برمجيات يسمحوا لنا باه نخبيو لادريس اي بي هذيك. كاين لو في بي ان وكاين تور. الفي بي ان فيرتوال برايفات نتورك وتور هو دو اونيون روتر. دوك نشوفوا مع بعضنا كيف ما يمشي في بي ان وكيف ما يمشي تور. دوك كما قلت لكم يعني الفائده تاع البرامج هذوما هي يعني باه نخبيو لادريس اي بي تاعنا والادريس اي بي تاعنا ما تضلش يعني بارتو في انترنت غير نمدوا لادريس اي بي تاعنا. دوك باه نفهمكم ديجا كيف ما يمشي ان في بي ان راح نستعمل السبوره تاعي. لازم سبوره باه نفهمكم يعني في بي ان. انا ديجا مصورت نمحي هذه اب يعني هذا بار اكزومبل لورديناتور تاعكم. بار اكزومبل هذا لورديناتور تاعكم. لورديناتور تاعكم باه يدخل باه في الجزائر ولا في اي بلدان باه يروح الانترنت لازم له لا بتيت بواط لا بوكس اللي يمدها لك يعني الفورنيسور داكسي تاعكم. الفورنيسور داكسي هو وش هو يعني بار اكزومبل جواب ولا فوري ولا نجمه ما نعرفهمش تاع الجزائر. في فرنسا بار اكزومبل يا فري اورانج اس اف ار هذوما كلها يعني دي فورنيسور داكسي. تسمى هما اللي يمدوا لك يعني الاستطاعه باه تستعمل الانترنت. دوك فوالا هذا هي يعني لا بوكس تاعك ولازم تعرفوا باه تروحوا الانترنت يعني هذه سحابه هي انترنت. فوالا هذه سحابه هي انترنت. تسمى باه تروحوا الانترنت الاورديناتور تاعكم لازم يستعمل لا بوكس
ويعدي يروحوا الانترنت. هذا استعمال نورمال في دارنا الناس الكل، يعني نستعملوا هذه الطريقه. يتسمى ولا بوكس هذه عندها اون ادريس اي بي، داكور. يتسمى لو سيت اللي تروحوا له، اي سيت اللي تروحوا له يقدر يعرف لادريس اي بي تاع لا بوكس تاعكم. يتسمى يقدر يعرف اذا جيتي مره، اذا ملف تجي، اذا ملف مش تجي. فوالا كاين ياسر حوايج اللي يقدر يلمهم عليك غير يقدر يعرف اوسي باسكو كاين دي تراكور. لي تراكور مانيش راح ندخل في التفاصيل، هي بعض البرامج الصغيره اللي يستعملوها لي سيت انترنت. قادر تلقاه يعني جوجل اناليتيك، قادر تلقاه في الخبر، قادر تلقاه في الوطن، قادر تلقاه في عده يعني مواقع الكترونيه. تسمى بلي جوجل اناليتيك يقدر يعرف فيا لادريس اي بي تاعك وين رحتي كل مره وين رحتي. بصح كي الناس نستعملوا ان في بي ان، الوغ ان في بي ان وشي لا بوكس تاعك ما تروحش ديريكتومون الانترنت. لا بوكس تاعك راح تكونكتي الاورديناتور واحد اخر اللي يكون مستالي فيه في بي ان، والاورديناتور هدايا هو اللي راح يروح للانترنت. يتسمى مبقيتيش تروح من لهنا ديريكتومون، تروح تستعمل هذا الطريقه. يتسمى لي سيت انترنت واش يقدروا يعرفوا لادريس اي بي تاع الفي بي ان، ما يقدرش يعرف لادريس اي بي تاع لا بوكس تاعك، ما يقدرش يعرف لادريس اي بي تاعك، داكور. والفي بي ان هذا واش يكون؟ هو سوا ان اورديناتور راهو في الجزائر، راهو قادر الاورديناتور هذا يكون في كندا، قادر يكون في فرنسا، قادر يكون في لا سويس، في ليزلاند، فوالا. دوك لادريس اي بي ديال تاع البلد اللي يكون فيه الاورديناتور اللي مستالي فيه الفي بي ان. يتسمى في العاود انت تحدي ديريكتومون الانترنت، لا بوكس تاعك تعدي دابور في الفي بي ان ومن بعديك تروح الانترنت. يتسمى لو سيت، كي نعاود لو سيت يعرف لادريس اي بي تاع الفي بي ان بصح ما يعرفش لادريس اي بي تاعك. شكون يعرف لادريس اي بي تاع لا بوكس؟ لو في بي ان يعرفها. لو في بي ان يعرف لادريس اي بي باسكو راكم كونيكتي فيه. الحاجه المهمه اوسي سي كو المعلومات اللي ما بين لو في بي ان وما بين الاورديناتور تاعك مشفر، يتسمى كسون شيفري، هي معلومات مشفره. يتسمى واحد كي يعس، لو كان يعس الريزو هنا ما يعرفش واش كدير باسكو كل شيء مشفر. يعني لا كونيكسيون اللي ما بين لو في بي ان و الاورديناتور تاعك يعني مشفر. ça veut dire que même la box, même le fournisseur تاعك d'accès يعني جواب ولا فوري ما يعرفش واش كدير. بصح هذا لاكسي لهنا مش مشفر يعني اون كلير. دونك نعاود شويه لو في بي ان. دونك لو في بي ان في العاود تعدي ديريكتومون لا بوكس تاعك، تعدي الانترنت لهنا، لا بوكس تاعك راح تعدي الفي بي ان، والفي بي ان هو اللي راح يكونيكتي الانترنت. يتسمى لي سيت ما يعرفوش لادريس اي بي تاعك هذه، يعرفوا لادريس اي بي تاع الفي بي ان. والفايده الاخرى سي كو كل المعلومات اللي يحديو ما بين لو في بي ان وما بين الاورديناتور تاعك مشفر. يتسمى حتى واحد ما يقدر يشوفهم لو كان يعسوا يعني الريزو. كاين فايده واحده اخرى، لو كان الفي بي ان باغ اكزومبل يستعملوه ياسر، قادر انت عندك ان في بي ان بصح يستعملوه ياسر الناس، يستعملوه صحابك، يستعملوه لا فامي تاعك تستعملوه. يتسمى ما يقدروش يعرفوا بلي كاين اون ادريس اي بي، بصح زعما اذا صحيبك كيف مديتي له لاكسي الفي بي ان، لا بوكس تاعو هي راح تستعمل الفي بي ان. الاخر صحيبك الاخر باري لا بوكس تاعو هي راح يروح الفي بي ان. تسمى الناس كامل، الناس ياسر قادرين يستعملوا في بي ان واحد. يتسمى تعرف عليكم مستحيل، ما يقدروش نقولوا بلي انت هو هذا اللي رحتي باغ اكزومبل خبر، ما كاينش باسكو كاين ياسر الناس المنوره هذا اللي قادرين يروحوا الخبر. غير الفي بي ان هو قادر يعرف شكون يروح في السيت الخبر. دونك هذا هو استعمال الفي بي ان. استعمال الفي بي ان باختصار هو ما تستعملش يعني الاورديناتور تاعك
ما تستعملش يعني لا بوكس تاعك باه تكونيكتي الانترنت، تستعمل اورديناتور واحد اخر اللي مانستالي فيه ان في بي ان. وكما قلت لكم لو في بي ان هذايا قادر يكون في فرنسا، قادر يكون في كندا، قادر يكون باغ اكزومبل انايا عندي انا نحب نتفرج كاين واحد دي بروغرام في شين انجليز نحب نتفرج بصح لو كان نستعمل غير لا بوكس تاعي باه نروح نكونيكتي يعني في لو سيت يقول لي انتردي دو نو، يقول لك سو كونتوني ني ديسپونيبل كو بيرسون كي هابيت يعني في لا غراند بريطانيا. تسمى انا في فرنسا ما نقدرش نتفرج لي فيديو دوما باسكو غير اللي يسكنوا في الانجليز اللي يقدروا يتفرجوهم. واش ندير؟ نحكم في بي ان اللي راهو في الانجليز، دوك عنده اون ادريس انجليز نقدر نتفرج لي فيديو ترانكيل. والفي بي ان حاجه واحد اخر اذا كانت عندك كونيكسيون شويه عاطله، الفي بي ان يسمح لك يعني تاكسيليري شويه لا كونيكسيون تاعك وحده، باسكو كل شيء اللي يعدي في الفي بي ان يتكمبريسا، وكي يتكمبريسا يعني كي يبعثوا لك المعلومات ليك يعني تقدر يعني لا كونيكسيون تاعك قادره تكون اسرع. انا نقول ياسر يعني عن بالي باللي في الفيديو تاعي اني شفتهم ديجا نقول ياسر يعني المهم دوك فوالا دوك هو استعمال الفي بي ان. دركا شوفنا الفي بي ان لازم نروح نشوفوا واش هي تور كيف تكتب تي او ار دو اونيون روتر. تسمى الروتر ما نعرفش معناتها بالعربيه روتر ان روتر ولا من اونيون هو البصل. دوك نشوفوا معنا وعلاه نقولوا البصل. دونك واش هو كيف نستعمل دوك نستعمل بتي تابلو كيف نقولوا هذا الاورديناتور تاعك. داكور هذا باغي الاف اي، هذه البوطه هو الاف اي كما قلت لكم جواب ولا فوري ولا حاجه اف اي، وهذه لادريس اي بي تاع الاف اي كما قبيلتك. كما قلت لكم قبيلتك باش تروحوا تكونيكتيو الانترنت لازم تعديو هكا داكور. بصح اذا استعملتو تور هي وشي دوك تروح تكونيكتيو للسيرفر الاول. السيرفر الاول هذايا راح يكونيكتي للسيرفر الثاني. السيرفر الثاني هذايا راح يكونيكتي للسيرفر. كي نقول سيرفر يتسمى اورديناتور، ان سيرفر يعني هو اورديناتور يعني كونيكتي السيرفر الثالث، والسيرفر الثالث هذا هو اللي يروح للانترنت. دونك نشوفوا كاين 3 طبقات ان فيت. راك شوف في البصل واش كاين في البصل راك تشوفوا كاين ياسر كاين عده قشرات. هذه كيف كاين 3 قشرات علاه نعيط لها دو اونيون روتور يعني الروتور كيما البصل. واش يتسمى يعني كي تروح تكونيكتي الانترنت لا بوكس تاعك راح تكونيكتي السيرفر الاول هذايا. يتسمى السيرفر الاول هذايا هو اللي يعرف لادريس اي بي. بصح السيرفر هذايا ما عمبالوش وين راح تروح، ما عمبالوش وانا سيت انترنت اللي راح تروح، باسكو هو واش راح يتكونيكتا للسيرفر الثاني. السيرفر الثاني هذايا يعرف لادريس اي بي تاع السيرفر الاول، بصح ما عمبالوش راح تروح اوسي باسكو يعرف غير السيرفر الثالث. السيرفر الثالث هذايا يروح هو اللي راح يروح للانترنت، بصح ما يعرفش لادريس اي بي تاع لا بوكس باسكو يعرف غير السيرفر الثاني. هذا واش يتسمى دوك يتسمى باللي راك توتالمون مجهول في انترنت. يتسمى كي تحب تكونيكتي لسيت انترنت يعني نقولوا الخبر يعني نبدلوا شيء من الخبر نقولوا الوطن. تحبوا تروحوا الوطن يعرف لادريس اي بي تاع السيرفر الثالث، بصح ما بالوش شكون جاي كونيكتي عنده. وشكون يعرفك كما قلت يعرفك غير السيرفر الاول، وهو اللي يعرف لادريس اي بي تاع الفورنيسور، بصح ما بالوش وين راح تروح. دونك بالطريقه هذه يعني تكون تماما مجهول في انترنت.
دونك شفنا تور وشي، وشفنا تور بلي حاجه مهمه سورتو يعني باغ اكزومبل لي جورناليست ساعات هما عندهم مواضيع حساسه وعندهم يعني بعض لي كونتاكت، وما لازمش يعني يعرفوا شكون وين راح الجورناليست في انترنت، شكون كونتاكتا، وين جاب هذاك بعض يعني بعض لي دوكيومون ولا بعض البيانات. يعني حاجه مهمه تور باه نخبيو يعني لادريس اي بي تاعنا ونكونوا مجهولين في انترنت. وتور اوسي يسمح لنا باه نروحوا لو ديب ويب. الوغ واش هذا لو ديب ويب؟ لو ديب ويب دوك نعمل عليه يعني فيديو وحدها على باه نفهمكم واش لو ديب ويب ولا لو دارك نت. كاين ناس يعيطوا له لو دارك نت. لو ديب ويب ولا لو دارك نت واش يعني هو انترنت اللي ماهوش مندكسي. تسمى لي موتور ما تقدرش تروح لهم وانت تحوس عليهم في لي موتور دو ريشيرش، باسكو لي موتور دو ريشيرش ما يعرفوهمش. لي موتور دو ريشيرش ما يعرفوهمش، علاه ما تقدرش يعني تروح لو سيت هذاك. وكاين بعد كاين لو دارك نت هو يعني يفضل ان بوين. راك شفتوا لي سيت انترنت ساعات نمحي هذه لي سيت انترنت يفضوا بان بوين اف ار ولا بان بوين كوم ولا بان بوين دي زد. بصح كاين دي سيت اللي راهم في لو ديب ويب ولا راهم في لو دارك ويب يفضوا ان بوين اونيون. وهذو لي سيت اللي يفضوا بان بوين اونيون لو كنت تستعمل يعني النافيغاتور تاعك كروم ولا تستعمل فايرفوكس ما تقدرش تروح لهم، لازم تستعمل تور باه تقدر تروح لهم. هو يعني هي يعني بيانات مختفيه في انترنت كومبليتمون. نعيطوا لهم لو ديب ويب ولا لو دارك ويب. المهم دوك ندير عليهم حصه. يتسمى باه تروح لي بوين اونيون دم لازم تستعمل تور. باختصار نعملوا باختصار راح نخرجوا نراجعوا باختصار. دونك باه تخبيوا لادريس اي بي تاعكم في انترنت لازم لكم سوا ان في بي ان سوا تور. لو في بي ان شفتوا كيف يخدم، كيف ما وين تقدر تحوسوا على في بي ان. ان في بي ان تقدروا سوا تنستاليو اذا تعرفوا الانفورماتيك، سوا تنستاليو تهزوا ان اورديناتور ولا يعني تكريو ان اورديناتور في انترنت ان في بي اس وتنستاليو الفي بي ان تاعكم. هذا اللي الناس يعرفوا شويه الادمينستراسيون سيستم. اذا ما كنتوا ما تعرفوا والو كاين دي في بي ان يعني مجاني في انترنت، بصح هذوما لي في بي ان يعني سون با تقال شويه. ولا عندكم دي في بي ان تخلصوا عليهم كل شهر. باغ اكزومبل كاين شركه المعروفه عالميا هي هاد ماي اس. ما كلاه نعطيكم الترجمه تاعها، روحوا شوفوا في الانترنت، روحوا شوفوا دوك نمد لكم اللين تحت في ليكم في لا ديسكريبسيون. دونك هاد ماي اس هو يعني تخلصوا جو بونس 5 اورو للشهر ولا اقل. والله ما نكذب عليكم، انا عندي الفي بي ان تاعي انا اللي ركبته انا اللي عملته عليه، ما باليش قداه في هاد ماي اس تسوى. المهم ولا كاين 3 طرق باش تستعملوا تور. هي عندكم طريقه سهله، تروحوا الانترنت وتحوسوا على تور بروجيكت. يعني تحوسوا على تور بروجيكت ودوك كيف دوك نعطيكم يعني لي لين تحت. تروحوا تيليشارجيو تور بروجيكت تنستاليوه وتعودوا ترانكيل تروحوا الانترنت وتكونوا كومبليتمون مجهولين. واحد ما يعرفش قاعد ديروا في انترنت. لازم تعرفوا اوسي تور بلي شويه ثقيل. شفتوا تور لازم يعدي على 3 سيرفر. دونك تور اوسي يعني شويه ثقيل، ما تقدروش تيليشارجيو حوايج فيا تور. بالفي بي ان تقدروا تيليشارجيو كيما تحبوا. تور شويه ثقيل. تور سي سورتو باه تروحوا للانترنت بطريقه مجهوله. فوالا جيسبر فهمتوا. جيسبر كو لا فيديو ما كانتش خالوطه ياسر. جيسبر فهمتوا واش هي ان في بي ان واش هي تور ووقتها لازم تستعملوهم. دونك اذا عجبتك لا فيديو ما تنساش تبارطاجيها، لايكي، سورتو ابوني يعني و يعني اكتيفي الجرس لا بتيت كلوش هذيك لي نوتيفيكاسيون باه كل ما نحط فيديو جديده تجيكم. المهم نخليكم على خير. صح.